كمال شيتي un grand supporter de la JSK. La famille Chiti, c'est la famille Chiti, c'est les chauvins de la JSK. Enfin le maillot زابور la finale واكي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عاد تسمع كمال؟ اه راني نسمع خويا، راني نسمع. اليوم العرس. Aujourd'hui c'est la fête. الحمد لله الحمد لله. اه وسكت مهرة زيكو. اعطينا اعطينا على امو على هذا. نعم. اعطينا هضر على هذا. الهضرة الهضرة واش نقول لك، هسا كيفوك الهضور داين والشكلان l'essentiel يروح la pourriture كي تروح داين. الحمد لله. وقيمة قيمة les esclaves اللي تتبعا انا بدون يدس. ولا ولا شطه سلاح 11 بدل زيتو. نعم. 11 واحد des personnes يسعن يسعن les faux comptes، يسعن des faux comptes، c'est normal، ما ماشي. لا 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 لا، surtout les esclaves اللي ديولين سمانه ياكي وداك les makistes اللي ديولين سمانه ياكي طيحني صحاب بوخالفه اركب من اركب من القبايل la division، surtout داك اللي ديساو l'ancien flic اللي ارمي كاين ميس بوخالفه. اي صراحة كاين ميس بوخالفه les hommes ولاد بوخالفه ما تقعدش زيكو. صحيح كان non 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 كمال كمال، قول لي كي سمعت بلي نحاوه كيفاش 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 يقولوا la sensation تاعك كيفاش؟ ما فهمتش. كي سمعت قال لك صاي من ليلة نحا c'est bon، كيفاش كيفاش صراحة السكت الاولى. Aujourd'hui c'est le jour de ma naissance. الله يبارك الله يبارك. والله العظيم تقول شتي الدرسه المسوسه هذيك. اه كمال وجعك بالك نحيتها خلاص. كمال انايا اليوم كيما راني راني اليوم، انا الفرحة تاعي تاع اليوم راني كيما ال premier jour تاع شريف ملال نهار ديزيناوها président، حطوها حطوها président، كنت فرحان هكذا بلي تيمون كاع كنت فرحان parce que كان ندير وندير وندير وندير. فرحت انا كنت نشوف la JSK c'est bon c'est bon la JSK c'est bon، mais finalement les promesses تاعو ما كان والو. اما انا اليوم الحمد لله نفرحوا اللي راح. الحمد لله الحمد لله والله العظيم غير الحمد لله c'est la délivrance. ومازال ما كاين des amis عيطوا عيطوا لي من قبيلة هكذا قصرت معاهم، قال لك باللي فيه تراب خابط مرحي خابط خابط. خلينا منه الله يسهل عليه، ما من بغا شرو له pas problème، ما من خصو نعمرو له راسو pas problème. يسكر يسكر مسكين يسكر واش مسكين ذي المخيس يصدغ ولاش. معليش اخو ça fait plaisir les vrais supporters تاع JSK كان فرحانين اليوم الحمد لله. والله راني فرحان يا زيكو الساقير يزهاوليو الحمد لله يا ربي. سفيان كارتي خويا السلام عليكم. الزولة حكيم ça va. اسمع on calcule pas les commentaires, on calcule pas les commentaires. نعم on calcule pas les commentaires. Eh ben إن شاء الله le 11 هذا إن شاء الله ils vont faire un nouveau un nouveau conseil d'administration. إن شاء الله. Normalement c'est bon دايم. OK اما لا voilà les 7 8 هذا يروحوا. اكثر ازيكو دارين وياضيه. اه oui bien sûr bien sûr. chaque maximum 5 minutes ازيكو هذاك هو. 2 3 minutes. صحيح au revoir. الله كيما السلام عليكم. صحيح ازيكو. اه كمل كمل شيتي la famille شيتي c'est des anciens supporters.